يتعدى صلاح، يتعدى صلاح، يا الله يا الله يا الله. كارفاخال خطيرة، يا رونالدو يا رونالدو يا كريستيانو يا كبير. تاريخ 2-0. شوف الفير بلاي، جمهور اليوم بيصفق، زيدان يهلل. هاي راسي كيفاش عملها، يا ميمتي كيفاش سددها، يا بابا كيفاش حدها. طبعا الدقيقة 7 هي الفانيلا رقم 7 هي رونالدو، وبالتالي تاريخ الريال مدريد. معشر السامعين حضرات المدريديين، في زمن النكران وعصر الزهايمر، هل يقدر فلورنتينو بدون كريستيانو اللي انقلبت عليه الملايين؟ هذه الملايين اللي طالما اسعدها لسنوات ونادت باسمه للسنوات، اضاف البرتغالي فيها للرداء الابيض نصاعة وبريق، واضاف ليلقى بها 15 بطولة ولسجلاتها 4 كرات من ذهب. كريستيانو اللي اطلقت عليه من سنوات صاروخ ماديرا كبير فنشال، طعنه احباؤه قبل خصومه ونكره الاقرباء قبل الابعاد. كريستيانو الهداف التاريخي للمرنجي وهداف الشامبيونز، اللي براسه جاب الكوبا ديل ري وبساقه جات الشامبيونز وبقدمه من شهرين جات مونديال ابو ظبي. كيف نسيتم هذا؟ كيف تتذكرون لهذا؟ الان صار رونالدو اعوج واعرج ومحول، الان اصبح الدون ما عنده في السوق ما يذوق. لا، لم ينتهي يا ساده رونالدو، ما زال العالم سيشاهد اهدافه ويستمع بألقابه ويفرح لألقابه. لا يا سادة، لم تنتهي صلوحية البرتغالي ليباع في المزاد يا معشر مدريد. هذه كلمات ليست مرثية في نجم البرتغال، ولكنها مني إقرار واعتراف. هذه كلمات هي اعتراف وإقرار لنجم ليس كباقي النجوم. جاوبهم يا البرتغاز، حطهم في كادرهم وفي وقتهم وفي ايامهم يا البرتغاز. الدقيقة 7 هي رمز ريال مدريد، هي كريستيانو رونالدو. الان الحديث انه ممكن التمديد لرونالدو، ضغط كبير على البرتغالي. هنا الحديث عن نيمار، هنا الكينج هاري كين، هنا ايضا القوي والرائع إيكاردي في بونتا. هناك الكلام عن ايدن هازار، الكلام بايع عن ميركاتو الانتدابات، ولكن بدون مس الرموز. وكريستيانو رونالدو احب المحبين وكره الكارهين، هو طبعا رمز تاريخي في تشكيلة الريال، في اسطورة الريال، ولذلك ما هكذا تهان الاساطير يا مدريد. يا رونالدو يا كريستيانو يا كبير. تاريخ 2-0. شوف الفير بلاي، جمهور اليوم بيصفق، زيدان يهلل. هاي راسي كيفاش عملها، يا ميمتي كيفاش سددها، يا بابا كيفاش حدها. طبعا الدقيقة 7 هي الفانيلا رقم 7 هي رونالدو، وبالتالي تاريخ الريال مدريد. معشر السامعين حضرات المدريديين، في زمن النكران وعصر الزهايمر، هل يقدر فلورنتينو بدون كريستيانو اللي انقلبت عليه الملايين؟ هذه الملايين اللي طالما اسعدها لسنوات ونادت باسمه للسنوات، اضاف البرتغالي فيها للرداء الابيض نصاعة وبريق، واضاف ليلقى بها 15 بطولة ولسجلاتها 4 كرات من ذهب. كريستيانو اللي اطلقت عليه من سنوات صاروخ ماديرا كبير فنشال، طعنه احباؤه قبل خصومه ونكره الاقرباء قبل الابعاد. كريستيانو الهداف التاريخي للمرنجي وهداف الشامبيونز، اللي براسه جاب الكوبا ديل ري وبساقه جات الشامبيونز وبقدمه من شهرين جات مونديال ابو ظبي. كيف نسيتم هذا؟ كيف تتذكرون لهذا؟ الان صار رونالدو اعوج واعرج ومحول، الان اصبح الدون ما عنده في السوق ما يذوق. لا، لم ينتهي يا ساده رونالدو، ما زال العالم سيشاهد اهدافه ويستمع بألقابه ويفرح لألقابه. لا يا سادة، لم تنتهي صلوحية البرتغالي ليباع في المزاد يا معشر مدريد. هذه كلمات ليست مرثية في نجم البرتغال، ولكنها مني إقرار واعتراف. هذه كلمات هي اعتراف وإقرار لنجم ليس كباقي النجوم. جاوبهم يا البرتغاز، حطهم في كادرهم وفي وقتهم
وفي أيامهم يا البرتغاز. الدقيقة السابعة هي رمز ريال مدريد، هي كريستيانو رونالدو. الآن الحديث أنه ممكن التمديد لرونالدو، ضغط كبير على البرتغالي. هنا الحديث عن نيمار، هنا الكينج هاري كين، هنا أيضا القوي والرائع إيكاردي في بونتا. هناك الكلام عن إيدن هازار، الكلام باي عن الميركاتو الانتدابات، ولكن بدون مس الرموز. وكريستيانو رونالدو أحب المحبين وكره الكارهين، هو طبعا رمز تاريخي في تشكيلة الريال، في أسطورة الريال، ولذلك ما هكذا تهان تاريخ 2-0. شوف الفير بلاي، جمهور اللي هو بيصفق، زيدان يهلل، هاي راسي كيفاش عملها، يا ميمتي كيفاش سددها، يا بابا كيفاش حدها. طبعا الدقيقة السابعة هي الفانيلا رقم 7، هي رونالدو، وبالتالي تاريخ الريال مدريد. معشر السامعين، حضرات المدريديين، في زمن النكران وعصر الزهايمر، هل يقدر فلورنتينو بدون كريستيانو اللي انقلبت عليه الملايين؟ هذه الملايين اللي طالما اسعدها لسنوات ونادت باسمه للسنوات، اضاف البرتغالي فيها للرداء الابيض نصاعة وبريق، واضاف لألقابها 15 بطولة ولسجلاتها 4 كرات من ذهب. كريستيانو اللي اطلقت عليه من سنوات صاروخ ماديرا كبير فنشال، طعنه احباؤه قبل خصومه ونكره الاقرباء قبل الابعاد. كريستيانو الهداف التاريخي للمرنجي وهداف الشامبيونز، اللي براسه جاب الكوبا ديل ري، وبساقه جات الشامبيونز، وبقدمه من شهرين جات مونديال ابو ظبي. كيف نسيتم هذا؟ كيف تتذكرون لهذا؟ الآن صار رونالدو أعوج وأعرج ومحول، الآن أصبح الدون ما عنده في السوق ما يذوق. لا، لم ينتهي يا سادة رونالدو، ما زال العالم سيشاهد أهدافه ويستمع بألقابه ويفرح لألقابه. لا يا سادة، لم تنتهي صلوحية البرتغالي ليباع في المزاد يا معشر مدريد. هذه كلمات ليست مرثية في نجم البرتغال، ولكنها مني إقرار واعتراف. هذه كلمات هي اعتراف وإقرار لنجم ليس كباقي النجوم. جاوبهم يا البرتغاز، حطهم في كادرهم وفي وقتهم وفي أيامهم يا البرتغاز. الدقيقة السابعة هي رمز ريال مدريد، هي كريستيانو رونالدو. الآن الحديث أنه ممكن التمديد لرونالدو، ضغط كبير على البرتغالي. هنا الحديث عن نيمار، هنا الكينج هاري كين، هنا أيضا القوي والرائع إيكاردي في بونتا. هناك الكلام عن إيدن هازار، الكلام باي عن الميركاتو الانتدابات، ولكن بدون مس الرموز. وكريستيانو رونالدو أحب المحبين وكره الكارهين، هو طبعا رمز تاريخي في تشكيلة الريال، في أسطورة الريال، ولذلك ما هكذا. هذه الملايين اللي طالما اسعدها لسنوات ونادت باسمه للسنوات، اضاف البرتغالي فيها للرداء الابيض نصاعة وبريق، واضاف لألقابها 15 بطولة ولسجلاتها 4 كرات من ذهب. كريستيانو اللي اطلقت عليه من سنوات صاروخ ماديرا كبير فنشال، طعنه احباؤه قبل خصومه ونكره الاقرباء قبل الابعاد. كريستيانو الهداف التاريخي للمرنجي وهداف الشامبيونز، اللي براسه جاب الكوبا ديل ري، وبساقه جات الشامبيونز، وبقدمه من شهرين جات مونديال ابو ظبي. كيف نسيتم هذا؟ كيف تتذكرون لهذا؟ الآن صار رونالدو أعوج وأعرج ومحول، الآن أصبح الدون ما عنده في السوق ما يذوق. لا، لم ينتهي يا سادة رونالدو، ما زال العالم سيشاهد أهدافه ويستمع بألقابه ويفرح لألقابه. لا يا سادة، لم تنتهي صلوحية البرتغالي ليباع في المزاد يا معشر مدريد. هذه كلمات ليست مرثية في نجم البرتغال، ولكنها مني إقرار واعتراف. هذه كلمات هي اعتراف وإقرار لنجم ليس كباقي النجوم. جاوبهم يا البرتغاز، حطهم في كادرهم وفي وقتهم وفي أيامهم يا البرتغاز. الدقيقة السابعة هي رمز ريال مدريد، هي كريستيانو رونالدو.
الآن الحديث أنه ممكن التمديد لرونالدو، ضغط كبير على البرتغالي. هنا الحديث عن نيمار، هنا الكينج هاري كين، هنا أيضا القوي والرائع إيكاردي في بونتا. هناك الكلام عن إيدن هازار، الكلام باي عن ميركاتو والانتدابات، ولكن بدون مس الرموز. وكريستيانو رونالدو أحب المحبين وكره الكارهين، هو طبعا رمز تاريخي في تشكيلة الريال، في أسطورة الريال، ولذلك ما هكذا تهان الأساطير يا مدريد.